de-influencing اشياء خاصهم بالسفر. اول شي ال cover تبع الباسبور، كثير مهضومين بس ما عازة. تكونوا بالمطار ثلاث ارباع الوقت رح يقولوا لكم شيلوا لها ال cover يقدروا يعملوا له scan، لانه كل بلد في لهم كذا لون باسبور. بالمطار لازم يشوفوا شو هو اللون، ما له عازة ما تشتروه. تاني شي هو شي بدكم اياه اللي هو ال power bank، لانه كل شي حياتنا هو بالتليفون. امرار ال boarding pass بيكون على التليفون، تطلبوا تاكسي او شي كله على التليفون. Next، تكاية الطيارة. ولا مرة لقيت تكاية محرزة، تلبكوا فيهم ورح تفيقوا مشنجين على الحالتين. شايفين وعندكم كنزة في اهون منه؟ ما في اهون منه. eSIM، من قبل ايام زمان كنت انا اطلع على الامازون واشتري SIM card للبلد انا رايحة عليها، انا بالطيارة غير ال SIM card بالتليفون. هلا هون علينا كتير بال eSIM. It's just application، نقوا اي بلد انتم رايحين عليها وبيقولوا لكم exactly شو بدكم تعملوا. ال application اللي بستعملها هي Simly. عنده في كتير applications، انا بحب اشجع applications من بلادي. حتى انا هون عايشه بكندا بستعمل انغامي، مع انه هون في عندنا كتير applications للموسيقى، بس انا بحب. انا احط لكم اثبات انه انا عن جد بستعمل هذا ال application كذا مره. لما رحت على امريكا السنة الماضيه، لما رحت على سويسرا، كنت بلندن، دائما بستعمل هذا ال application. كثير بحبها، كثير بتهون علي. ما تشتروا mini shampoo، conditioner، هالقصص ما عازة. انتوا عم تشتروهم ببلدكم وهذا الشامبو عاملينه كرمال بلدكم المي اللي عندكم. انتم مسافرين على بلد تاني عندهم مي غير. انا شو بعمل؟ بس اوصل على البلد هونيك بشتري shampoo، conditioner، لانه ال shampoo ال conditioner هونيك للمي هونيك. Next، AirTags. هيدي مهمة كرمال إذا بتضيعوا your luggage تعرفوا وين صار. إذا انتوا بالطيارة بتعرفوا إذا ال luggage معكم على الطيارة ولا لا. And that's it.